ديروا الخير في عماركم، عيشي لروحك. يا نعلبوهم الناس، نعلبوهم la famille، نعلبوهم صحابات، نعلبوهم جوارين. ما تردوش الناس، ما تقنطش روحك على خاطر الناس غادي تموت موتي مقنوطه. عيشي حياتك، عيشي، شوفي، عيشي نفسك، حبي نفسك. ال principe تاعكم خلي à part، parce que عينا نحشمو. هنا بنات فاميليا، هنا والدينا ربونا كيما هاك، هنا نقادروا ركبونا فوق ريساننا. دوك المعاملة بالمثل، تغلطي نعطيك، ما نجملش عليك اختي. تهضري هضره واحدة نعطيك، ما نجملش عليك اختي. ما كانش البنات دوك تاع نسمح لك وغادي نفوتها لك. تغلطي نعطيك اختي، parce que انت من اديتيني ما خمتيش فيا، parce que انا بنادم وانت بنادم. انت من يهضروا فيك ويادوك ويقعدوا يطلعوا لك في la tension، خمو فيك بلي مرضي؟ ما خموش فيك حياتي، ما خموش فيك اختي. ويحاه اللي مات، اما الحي يكمل حياته ويعيش normal. بصح اللي مات ومات صغير ويحاه في عمره، ما شبع شبابه، ما شبع من دنيته.